ما الذي يمنعك من إنشاء موقع إلكتروني تشارك فيه شغفك وتحصد منه الآلاف؟ اكتب وصفاً وأحصل على مدونتك، متجرك الإلكتروني أو أي موقع تريد، ثم اكتب وصفاً وأحصل على محتوى مميز لموقعك. ببساطة مع هوستنجر بإمكانك تحويل جمل قصيرة لعمل مربح يمكن أن تجني منه الآلاف. إذا كنت مستعداً للحصول على كل هذا وأكثر مقابل 8 كوب قهوة شهرياً، فسوف أغطي كل خطوة من العملية في هذا الفيديو، بداية من الحصول على الاستضافة مع أفضل كوبون خصم إلى إطلاق موقعك الإلكتروني. فلنبدأ على بركة الله. تنقر على الرابط في صندوق الوصف لتنتقل إلى موقع هوستنجر، وسوف تلاحظ من الوهلة الأولى واجهة سهلة باللغة العربية. كما تلاحظ أيضا أن هوستنجر حصلت على ثقة وإعجاب كل من استخدمها. من القائمة في الأعلى تختار استضافة، ثم تختار استضافة ويب هوستنج. توفر هوستنجر حلولا لجميع مشاكلك، وأولها ميزانيتك المحدودة. أولا، لنلقي نظرة على الخطط المتوفرة. استضافة بريميوم تحتوي على الكثير من الميزات الجيدة، لكنها تفتقر للعديد من أدوات الذكاء الاصطناعي التي من شأنها تحسين شكل موقعك وزيادة ظهوره في نتائج البحث. الاستضافة بيزنس توفر كل الخدمات الموجودة في الخطة بريميوم، وهي إمكانية إضافة 100 موقع، دومين مجاني لمدة سنة، و100 إيميل احترافية، شهادات SSL غير محدودة تضاف تلقائيا لأي موقع على الاستضافة. بالإضافة إلى ذلك توفر CDN مجاني، وهي تخزين محتوى موقعك مؤقتا على أكثر من 11 سيرفر في أكثر من 10 بلدان، وتقديم المحتوى لزائر موقعك من أقرب سيرفر له، وهذا يمنح سرعة خرافية وأداء مذهل لموقعك. وكذلك يمكنك مع هذه الاستضافة الحصول على كافة أدوات الذكاء الاصطناعي، سواء في ووردبريس أو منشئ المواقع من هوستنجر، حيث يمكنك الاستفادة من الكثير من الميزات، بداية من إنشاء الموقع بنقرة زر إلى إنشاء المحتوى وتحسين موقعك للظهور في محركات البحث، والكثير من الميزات الأخرى. والأمر الرائع في كل الخطط على هوستنجر هي الدعم باللغة العربية المتوفر لمدة 24 ساعة في اليوم كل أيام الأسبوع. فقط قم بالتواصل معهم وسوف يقومون بتوجيهك باللغة العربية حتى يتأكدوا من حل مشكلتك، لأن الخطة بيزنس توفر كل ما يمكن أن تحتاجه ومقابل ثمن سوف يصدمك، فهي الخطة الأكثر شيوعا وهي التي أنصحك بها. تنقر على أضف إلى السلة لتنتقل إلى هذه الصفحة. هنا تختار المدة التي تريدها، شهر، سنة، سنتين أو 4 سنوات، وكلما اخترت مدة أطول حصلت على سعر أفضل. كما أن كل استضافة بداية من سنة واحدة توفر لك دومين مجاني. الاستضافة لمدة شهر غير عملية، كما أن الثمن مرتفع مقارنة مع الخطط الأخرى. أنصحك باختيار سنة على الأقل، لكن الأفضل هي 4 سنوات، لأنك تحصل على 3 أشهر إضافية مجانا وسعر رخيص جدا. فقط تأكد من استخدام الرابط في صندوق الوصف مع كوبون الخصم أرابوتكس مهما كانت المدة التي تختارها، لتحصل على أفضل خصم على هوستنجر حاليا. بعد ذلك تقوم بإنشاء حساب أو تسجيل الدخول بسهولة بواسطة حساب جيميل. تختار وسيلة الدفع المفضلة عندك، وقد تظهر لك وسائل دفع أخرى حسب بلدك ليكون الأمر أسهل بالنسبة لك. اختر بلد الإقامة، وبقية المعلومات من الأفضل أن تضيفها، لكنها ليست إجبارية. تنقر على هل لديك رمز قسيمة؟ تكتب أرابوتكس في هذه الخانة، ثم تضغط تطبيق. أصبح مجموع الخصم أكثر من $550، أي أنك تحصل على أفضل استضافة لمدة 51 شهر مقابل $163. بعملية حسابية بسيطة تجد أنك تنفق حوالي $0.1 يوميا، وهذا لا يتجاوز ثمن قطعة حلوى. مهما يكن، إذا لم تكن راضيا عن الاستضافة، وهذا ما أضمن أنه لن يحدث، يمكنك استرداد أموالك في أي وقت خلال 30 يوما، لا داعي أبدا للقلق. تنقر على إرسال الدفع الآمن، وأصبحت استضافتك جاهزة. الآن لنحصل على الدومين المجاني. بعد حصولك على الاستضافة تقوم بتسجيل الدخول إلى حسابك على هوستنجر. في الصفحة الرئيسية تنقر على احصل على النطاق، ثم تكتب اسم النطاق الذي تريده
وتنقر على تحقق من توافره لترى إن كان متاحا. إذا لم يكن متاحا يمكنك تغيير الاسم أو تغيير الامتداد. تأكد دائما أن يكون متوافقا مع محتوى موقعك. حين يكون اسم النطاق متوفرا تقوم بالنقر على احصل على النطاق، ثم تقوم بملء بعض التفاصيل. تأكد فقط أن تكتب المعلومات الصحيحة وتنقر على إنهاء التسجيل. بعدها تظهر لك هذه الصفحة تنقر على متابعة، ثم تنقر على تخطي، لأننا سنقوم بإعداد هذا لاحقا. أصبح لديك اسم نطاق، فلننتقل الآن إلى الجزء الممتع، وهو إنشاء موقع رائع بالذكاء الاصطناعي ودون الحاجة لأي خبرة. من الصفحة الرئيسية ننقر على زر إعداد أمام الاستضافة. من هذه الصفحة تختار إذا كنت تريد إنشاء موقع لك أو لشخص آخر. سوف نتخطى هذه الخطوة، ثم تختار إذا كنت تريد إنشاء موقع جديد أو ترحيل موقعك من استضافة أخرى إلى استضافة هوستنجر. نختار إنشاء لأننا سوف ننشئ موقعا جديدا. يمكنك أن تنشئ موقعك باستخدام ووردبريس أو منشئ المواقع من هوستنجر. في هذا الفيديو سوف نقوم باستخدام أداة هوستنجر لإنشاء موقع بالذكاء الاصطناعي، وسوف نقوم باستخدام ووردبريس في فيديو لاحق. الآن يمكنك ربط موقعك الذي ستقوم بإنشائه بدومين، حيث يمكنك اختيار الدومين الذي حصلت عليه مسبقا أو آخر تملكه، أو يمكنك اختيار دومين مؤقت وتغييره لاحقا بعد الانتهاء من إعداد الموقع الإلكتروني. دعنا نختار استخدام دومين مؤقت، وهنا لدينا خياران مختلفان حول كيفية البدء في بناء الموقع الإلكتروني. يمكن اختيار قالب مناسب لموقعنا ثم تخصيص هذا القالب، ونجد هذه القوالب بالنقر على Use Pre-Made Templates، وسوف تجد الكثير من القوالب التي تناسب كل النشاطات، أو يمكن استخدام منشئ المواقع بالذكاء الاصطناعي. ننقر على Start Creating. نقوم بملء بعض المعلومات. أولا، نوع الموقع الإلكتروني، مثلا عرض الأعمال، متجر إلكتروني، أو مدونة، أو شيء آخر. في حالتي سوف أختار بلوج أو مدونة. ثم تكتب اسم موقعك أو علامتك التجارية، مثلا أنا أكتب Arabotics. بعدها تكتب وصفا لموقع الويب الذي تريد إنشاءه، نوع المحتوى الذي تقدمه، ومعلومات عن نشاطك التجاري. والرائع أنه بمقدورك كتابة الوصف باللغة العربية. ثم يمكنك أن تختار ألوانا محددة للموقع، أو تترك هذه المهمة للذكاء الاصطناعي، ويمكن التعديل على كل شيء لاحقا. ثم تنقر Create a Website، وسوف يتكفل الذكاء الاصطناعي بإنشاء موقعك الإلكتروني في ثواني. وهكذا أنشأت أداة الذكاء الاصطناعي موقعا إلكترونيا خاصا بنا، معتمدا على المعلومات التي قدمناها. على سبيل المثال، يمكنك أن تلاحظ أن Arabotics هي مدونة عربية للذكاء الاصطناعي، وهذا تماما ما كتبناه في الوصف. كما يمكنك أن تشاهد بعض المقالات التي تم إنشاؤها باستخدام الذكاء الاصطناعي، ويمكننا إنشاء المزيد. الآن فلنتعلم كيف نخصص هذا الموقع، ونضيف أو نحذف أو نعدل على أي شيء نريد بسهولة وسلاسة. ننقر على Edit Site، وسوف ننتقل إلى الويب سايت بيلدر، حيث يمكننا التعديل على كل شيء في موقعنا الإلكتروني بسهولة. سوف نبدأ بتعديل رأس الصفحة أو الهيدر. ننقر على قسم الهيدر، وسوف تظهر لنا قائمة نختار منها Edit Header في قسم Layout. يمكنك تخصيص التباعد بين عناصر القائمة أو بين الروابط الموجودة في هذا القسم. كما يمكن أيضا تغيير تموضع اللوجو والقائمة بالشكل الذي تراه مناسبا. وكل تعديل تقوم به يظهر لك مباشرة، وهذا يساعدك على تحديد أفضل الخيارات. مثلا سوف نجرب بعض الأنماط لتموضع القائمة واللوجو في الهيدر. أعتقد أن هذا يبدو مناسب. بعد ذلك يمكن التعديل على المسافات بين عناصر القائمة. ثم في التبويب لوجو، يمكنك تحميل شعار خاص بك سبق أن قمت بتصميمه، أو يمكنك استخدام منشئ الشعارات بالذكاء الاصطناعي. فقط نقوم بالنقر على Use AI to create a unique logo، وسوف ننتقل إلى صفحة أخرى حيث يمكننا إنشاء شعار وتحميله لنستخدمه لاحقا على موقعنا الإلكتروني. كل ما علينا فعله هو كتابة وصف مختصر لموقعنا أو للشعار الذي نريده، وسوف نحصل على مجموعة شعارات يمكن أن نستخدمها مباشرة أو نقوم بالتعديل عليها. ثم نقوم بتحميل الشعار
ونضيفه ببساطة إلى موقعنا الإلكتروني. نقوم بتحريك هذا المؤشر حتى نحصل على الأبعاد المناسبة للشعار. الآن قبل أن نقوم بمزيد من التخصيص على موقعنا، سوف نقوم بربطه بالدومين الذي حصلنا عليه سابقا. نقوم بالنقر هنا ثم ننقر Connect Domain. نقوم باختيار الدومين ثم ننقر التالي. وبهذه البساطة تم ربط الموقع باسم النطاق. دعنا الآن نقوم بإضافة بعض الصفحات اللازمة وتخصيصها باستخدام الذكاء الاصطناعي. من القائمة في اليسار ننقر على أيقونة الصفحات هذه، ويمكننا هنا التعديل على أي صفحة موجودة أو إنشاء صفحة جديدة. نقوم بالنقر على رمز الترس أمام الصفحة وتظهر لنا قائمة بها العديد من الخيارات. مثلا يمكننا تغيير اسم هذه الصفحة إلى اتصل بنا. ننقر Save ونلاحظ أن اسم الصفحة قد تغير. يمكنك أيضا تغيير ترتيب الصفحات بالسحب والإفلات. لإنشاء صفحة جديدة تنقر على Add Page، وسوف تظهر لك الكثير من نماذج الصفحات التي يمكنك إنشاؤها. مثلا لننشئ صفحة سياسة الخصوصية، نختار Privacy Policy من القائمة ونقوم بكتابة بعض المعلومات. مثلا يمكن تغيير البريد الإلكتروني المخصص للموقع إلى بريد إلكتروني احترافي، وسوف ننشئ هذا البريد لاحقا في ثواني. ثم تقوم بإدخال اسم علامتك التجارية أو اسم الشركة، ثم اسم الموقع وتنقر على Add Page. وبنفس الطريقة نقوم بإضافة صفحة الشروط والأحكام. نقوم فقط بكتابة بعض المعلومات ونترك الباقي على منشئ الصفحات بالذكاء الاصطناعي. لكن الصفحات التي سوف نحصل عليها تكون باللغة الإنجليزية. نقوم فقط بترجمة النص باستخدام ترجمة جوجل أو أي مترجم آخر، ونقوم بتغيير اسم الصفحة وأصبحت صفحتنا جاهزة. الآن بعد أن قمنا بإنشاء الصفحات، فلنقم بالتعديل قليلا على واجهة الموقع. أولا سوف أقوم بإزالة نموذج التواصل هذا، وسوف أضيفه لاحقا في قسم آخر. نقوم بالنقر عليه ثم ننقر رمز سلة المهملات. الآن سوف نعدل قليلا على هذا النص. يمكن تكبير الإطار المخصص للنص بالسحب من جانبه، كما يمكن تغيير مكان النص بسحبه وإفلاته. بنفس الطريقة السهلة نقوم بتغيير أماكن النصوص الأخرى. للتعديل على نص نقوم بالنقر عليه ثم Edit Text، وسوف تظهر لنا قائمة يمكننا من خلالها تغيير نوع الخط أو حجمه أو محاذاة النص. كما يمكننا التعديل على النص وكتابة نص من إنشائنا أو باستخدام بعض أدوات الذكاء الاصطناعي التي سوف نتعرف عليها لاحقا. يمكن دائما النقر على رمز الهاتف لتتأكد أن موقعك الإلكتروني يظهر بشكل مناسب لمستخدم الهاتف. كما يمكنك أن تجري التعديلات على أماكن وأحجام الخطوط والعناصر دون أن تتأثر نسخة الموقع المخصصة لشاشة الكمبيوتر. فلنكمل تخصيص موقعنا. أولا نقوم بتخصيص قسم التدوينات. نقوم بالنقر عليه ثم Edit Blog Section. من Layout نتحكم في عدد المقالات في كل صفحة وعدد الأعمدة والمسافات بينها. من ستايل نتحكم في لون النص وحجمه، كما يمكن التحكم في العناصر الظاهرة. فقط ننقر على رمز العين أمام العنصر لنقوم بإخفائه. من التبويب Posts يمكننا تخصيص فئة معينة من المقالات، وسوف نقوم بهذا لاحقا في صفحة جديدة. ومن Background يمكن تغيير خلفية القسم إلى صورة أو فيديو أو اختيار لون مخصص. يمكن أيضا تغيير الخلفية في الأقسام الأخرى، ويوفر لنا منشئ المواقع من Hostinger خيارات عديدة منها. إنشاء الصور بالذكاء الاصطناعي، مثلا لتغيير الخلفية في القسم الأول ننقر على القسم ثم نختار Generate Image. نقوم بكتابة وصف للصورة التي نريدها وننقر Create Image، وسوف نحصل على مجموعة صور يمكننا استخدامها. نقوم بالنقر على أي صورة لتصبح خلفية لهذا القسم. نتأكد أنها مناسبة للعرض على الهاتف أيضا. بما أن كل شيء يبدو جيدا حتى الآن، سوف نقوم بحذف بعض الأقسام التي لسنا في حاجة لها حاليا. بعد ذلك نقوم بإضافة قسم نموذج التواصل أو Contact Form. في المكان الذي نريد إضافة هذا القسم فيه ننقر على Add Section، ثم من القائمة نختار Contact Form، ثم نختار أحد النماذج وسوف يضاف القسم مباشرة. بقي أن نقوم ببعض التعديل عليه. نقوم بالنقر على هذا النص ثم Edit Text ونكتب نصا مناسبا باللغة العربية. لتعديل النموذج ننقر عليه ثم Edit Form. في التبويب General يمكننا تغيير اسم النموذج.
لكن سوف نتركه كما هو، لكننا سوف نغير الإيميل الذي نتلقى عليه الإشعارات والرسائل إلى الإيميل الاحترافي للقناة، ثم ننقر Save ونذهب إلى التبويب Fields لنقوم بتخصيص حقول نموذج الاتصال. أولاً، نحذف الحقول غير الضرورية، ننقر على السهم أمام اسم الحقل ونمرر إلى الأسفل وننقر على Remove Field، ثم نقوم بالتعديل على الحقول الأخرى. نقوم بالنقر على السهم أمام الحقل ثم نغير الاسم والنص الذي يظهر داخل المربع، وأيضاً يمكننا تحديد إذا كان هذا الحقل إجباري أو لا. بنفس الطريقة نقوم بالتعديل على الحقول الأخرى، ثم نقوم بالتعديل على زر الإرسال من التبويب Button. يمكن تغيير النص الظاهر على زر الإرسال، وكذلك الرسالة التي تظهر للمستخدم بعد إرساله للإيميل. الآن فلنقم ببعض التعديلات على جزء مهم من الموقع، وهو الفوتر أو التذييل. فلنبدأ مع مواقع التواصل الاجتماعي، حيث يمكننا حذف أحد الحسابات أو التعديل عليها، ولإضافة حساب آخر نقوم بالنقر على Add New Link ونضيف رابط الحساب الخاص بنا، وسوف تضاف الأيقونة تلقائياً. كما يمكنك التحكم في حجم الأيقونات وطريقة عرضها، كما يمكن التعديل على نموذج الاتصال بسهولة وسلاسة والتعديل على النصوص المستخدمة فيها. يمكنك أيضاً تغيير أمكنة العناصر بالسحب والإفلات والتعديل على أي نص أو عنصر موجود بالنقر عليه، ثم النقر على Edit. كما يمكن أن تحذف أي عنصر لست محتاجا له. حين قيامك بتحريك أي عنصر تظهر لك خطوط عمودية وأفقية تساعدك على تحديد مكان العنصر حتى يكون بإمكانك وضع العناصر بطريقة مرتبة. ثم يمكن تغيير حجم الفوتر ليتناسب مع العناصر الموجودة فيه. الآن سوف نقوم بإنشاء مقالة باستخدام منشئ المقالات بالذكاء الاصطناعي الذي توفره هوستنجر. بالنقر على هذه الأيقونة نجد مجموعة من أدوات الذكاء الاصطناعي التي توفر علينا الكثير من الوقت والمال وتساهم في نجاح موقعنا. سوف نجرب منها الآن منشئ المقالات، والذي يمكننا أن نستخدمه أيضاً بالنقر على أيقونة المدونة هذه. وهنا يمكنك إدارة كل مقالاتك، مثل نشرها أو جدولتها أو إضافة فئات. نقوم بالنقر على Add New Post لإنشاء مقالة جديدة. كل ما علينا فعله هو اختيار طول المقالة وأسلوبها. أنا تركته فورمال، ثم نكتب وصفاً مختصراً للمقالة التي نريدها، ثم ننقر Create Content، وسوف يتكفل الذكاء الاصطناعي بالباقي. إذا كنت تريد كتابة المقالة بنفسك يمكنك النقر على Skip أسفل الزر. أصبحت المقالة جاهزة. الآن يمكنك التعديل عليها أو تحسينها بسهولة. كما يمكنك إدراج صورة، وتوفر لك هوستنجر الكثير من الصور المجانية التي يمكنك استخدامها في موقعك الإلكتروني، بالإضافة إلى منشئ الصور بالذكاء الاصطناعي. كما يمكنك رفع صورة من جهازك بالنقر على الصورة، ثم Edit Image تتاح لك عدة خيارات مثل التحكم في حواف الصورة ودرجة الشفافية. بعد ذلك بالنقر على Post Settings في أعلى الصفحة يمكنك إضافة وصف للمقالة، كما يمكنك إضافة رابط لها، وكذلك يمكن أن تضيف اسم الكاتب والكثير أيضا، مثل تحديد موعد لنشر المقالة. يمكن أيضا اختيار فئة للمقالة من التبويب Categories. سوف أنقر على Select Categories ثم Add New لإضافة فئة جديدة. مثلا سوف أضيف الفئة يوتيوب ثم أنقر Save. يفيدنا إضافة الفئات في الكثير من الأشياء، مثلا إضافة صفحة في الهيدر مخصصة لفئة معينة من المقالات، فلنقم بعمل هذا. من القائمة على اليسار ننقر على أيقونة الصفحات ونقوم بإضافة صفحة جديدة من نوع بلوج. بعدها نقوم بتسمية هذه الصفحة، مثلا سوف أسميها يوتيوب، ثم نختار الصورة التي تظهر في مواقع التواصل الاجتماعي إذا قمنا بمشاركة هذه الصفحة أو نشر رابطها. نقوم بإضافة هذه الصورة ثم ننقر سيف. أصبحت الصفحة جاهزة الآن. نقوم بتغيير عنوان الصفحة الذي يكون تلقائيا بلوج إلى عنوان مناسب. الآن ننقر على القسم تحت عنوان الصفحة ثم ننقر Edit Blog List، ومن هذه القائمة الظاهرة نختار Posts. نقوم بتفعيل هذا الخيار Only Show Some Posts ثم Select Categories ونختار الفئة
بهذا سوف تظهر لنا فقط المقالات من هذه الفئة. لا تظهر لنا أي مقالة لأننا أنشأنا مقالة واحدة من فئة يوتيوب لكن لم ننشرها بعد. لهذا ننقر على أيقونة بلوج من هذه القائمة. كما تلاحظ هذه المقالة ما زالت مسودة أو درافت. لنقوم بنشرها ننقر على النقاط الثلاث أمام المقالة ونختار Publish. الآن إذا عدنا إلى صفحة اليوتيوب التي قمنا بإنشائها سوف تظهر لنا المقالة، وكذلك سوف تظهر هنا كل مقالة أو تدوينة من فئة يوتيوب. بقي أن نضيف لهذه المقالة صورة مميزة. ننقر Edit Post ثم Post Settings ثم Featured Image ونختار صورة مناسبة. تذكر أن هوستنجر توفر لك مكتبة صور مجانية يمكنك البحث فيها باستخدام كلمة مفتاحية. بعد أن نضيف الصورة المميزة نقوم بالذهاب إلى صفحة يوتيوب مرة أخرى وسوف تظهر لنا المقالة بهذا الشكل. كما يمكننا دائما أن نجعل القوائم في الهيدر أكثر ترتيبا وجمالا باستخدام القوائم المنسدلة بسهولة شديدة. فقط نقوم بالنقر على Pages من القائمة ثم ننقر Add New Drop Down من هذه الأيقونة. سوف تظهر لنا هذه القائمة المنسدلة. ننقر على رمز الترس ونقوم بتغيير اسمها ثم نضع فيها كل الصفحات التي نريد بسحبها وإفلاتها تحت القائمة المنسدلة. ننقر على Preview وهكذا سوف تبدو القائمة المنسدلة لزائر الموقع الإلكتروني الخاص بنا. كما يمكن أيضا أن نضيف روابط لقسم الهيدر. نقوم بالعودة لمنشئ المواقع ثم ننقر على أيقونة الصفحات ثم ننقر على أيقونة Add Link. هذه تظهر لنا هذه القائمة حيث يمكننا تخصيص الرابط. سوف أغير اسم الرابط أولا. سوف أجعله رابطا لقناة Arabotics على اليوتيوب. لهذا سوف أضع رابط القناة هنا، لكن يمكنك أن تربطه بقسم في الصفحة الرئيسية أو صفحة على الموقع أو حتى ملف لتحميله ثم Save، وسوف يظهر رابط لقناتنا على اليوتيوب في القائمة الرئيسية لموقعنا الإلكتروني. قبل أن نصل إلى آخر خطوة وهي إنشاء البريد الإلكتروني الاحترافي، دعنا نضيف بعض العناصر بسرعة لموقعنا لنجعله أكثر جاذبية. مثلا سوف أضيف قسما أضع فيه فيديوهات مقترحة من القناة. لهذا سوف أضع المؤشر في نهاية أي قسم ثم أنقر Add Section. سوف أختار قسما فارغا بالنقر على Add Blank Section. حصلنا على قسم فارغ سوف نضيف له نصا بالنقر على علامة الزائد من القائمة على اليسار ثم إضافة تكست. نقوم بكتابة النص وتعديل حجمه ومكانه. مرة أخرى نقوم بإضافة عنصر من هنا وسوف نضيف هذه المرة فيديو ثم نقوم بضبط حجمه ومكانه. بعد أن ننتهي نقوم بالنقر عليه ثم على أيقونة النسخ هذه لنصنع نسخة منه. نسخته مرتين وقمت بترتيب مواضع الفيديوهات الثلاثة. نقوم بالنقر على الفيديو ثم Edit فيديو ونقوم بلصق رابط الفيديو هنا. بنفس الطريقة أضفت البقية. يمكنك أن تضيف أي عنصر تريده، ليس فقط فيديو أو صورة. الآن إلى الجزء الأخير وهو إنشاء الإيميل الاحترافي لموقعنا الإلكتروني. من القائمة في الأعلى على اليسار نختار Website Manager ثم نختار البريد الإلكتروني. من القائمة العلوية ننقر على إعداد أمام قم بإعداد خدمة بريد إلكتروني مجانية ثم نختار الدومين وننقر تأكيد. سوف يقوم بإعداد خدمة البريد الإلكتروني لهذا الدومين. بعد أن ينتهي ننقر على إدارة. تأكدوا أنه الدومين المناسب إذا كنت تملك أكثر من واحد. بعد النقر على إدارة ننتقل إلى هذه الصفحة. نقوم بتحديد الخطة المجانية. هنا نكتب اسم البريد الإلكتروني. مثلا أنا سوف أكتب كونتاكت لنحصل على الإيميل الذي أضفناه في الموقع ثم نضيف كلمة سر ثم ننقر إنشاء. أصبح البريد الإلكتروني جاهز. سوف تجد بعض البرامج الموصى به لاستخدامه أو يمكنك فتحه مباشرة على المتصفح. وأصبح لدينا بريد إلكتروني احترافي يمكنك استقبال البريد عليه أو إرسال الإيميلات، وهو يعطي طابعا احترافيا لعملك وموقعك. بعد أن أصبح موقعنا الإلكتروني جاهزا بإمكاننا نشره حتى يتمكن الجميع من الوصول إليه. كل ما عليك فعله هو النقر على Go Live وتهانينا أصبح لديك موقع على الإنترنت. إذا كان لديك أي استفسار أو تريد شرح خاصية بشكل أكثر تفصيلا اكتب ذلك في التعليقات. انقر الرابط أسفل الفيديو وابدأ الآن للحصول على أفضل خصم. دمتم في رعاية الله.